السلام عليكم خوتي. كي صبحتوا كلشي مزيان. كيف ما وعدتكم البارح قلت لكم بلي راه غادي ندير معكم لابارتي دومبالاج ان شاء الله. اليوم مع العشرة ونص. المهم كنتمنى كلشي ينتبه معايا، غير ينتبه اللي انا غنحاول ندير جهدي باش الحمد لله توصلكم هاد لابارتي هادي مزيان. وغير ركزوا معايا، راه داكشي ساهل، ما صعيب ما والو، في المتناول. وخليكم معايا دابا. بون اليوم غندويو على لومبالاج. لومبالاج ماشي شي حاجه اللي غتخلعنا ولا هادي، لا بالعكس. لومبالاج شي حاجه ساهله، شي حاجه غير الطلبه كتخلعهم، ولكن راه ما كاين لا، كلشي ساهل كلشي ساهل كلشي نو. واخا غنبداو بلي زومبالاج. هما لي زومبالاج هما بحال هادي: مبالاج، قراعيد الماء، صنادق مثلا قراعيد المناضه، لي بواط مثلا السردين مثلا، شنو اخر عاوتاني، الكراطن. هادشي كامل كيدخل في لومبالاج. هما العلب ولا التعليق ولا هادي. ملي غنقراو على التعليق غنقراو التريتمون ديال التريتمون كونطابل، الانواع ديال لومبالاج. اول حاجه غادي ندويو على لي تيب دومبالاج. شنو هما انواع ديال لي زومبالاج؟ نورمالمون غندويو على ثلاثه ديال لي تيب. اول حاجه لي زومبالاج récupérables identifiables. هذه اول نوع ديال لومبالاج. ثاني نوع هو لي زومبالاج récupérables non identifiables. وثالث نوع اللي هو، ما عرفتش واش كيبان لكم، انا نحاول نشوف نقرب لكم. الثالث نوع هو لي زومبالاج بيردو. لي زومبالاج بيردو. نجي نشوف. كيبان شويه الحمد لله مزيان. غنبداو بالنوع الاول هو لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. عاد غنشوفوا لي زوطخ تيب. اللي كاين اللي معايا دابا واللي كونيكتي وكيشوف اللايف راه يقدر يكتب معايا اي حاجه كتبتي يكتبها معايا ويتبع معايا مزيان. وانا غنشوف اللي عنده شي سؤال ولا اللي ما فهمش حاجه خليه لي في كومونتير وغنشوف لي كومونتير. غندوي على لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل هما هذيك الباكيات ولا الكراطن ولا الصنادق اللي نورمالمون جميع انواع العلب اللي كنقدروا نسترجعوهم هما ريكوبيرابل و ايدونتيفيابل، وكنقدروا نميزوا بيناتهم. نعطيكم مثال. مثلا الا دوينا على مثلا شي ستاسيون
يلاه فتحات جديده مثلا، جات بغات كتمشي عند شي شركه كتبيع لي سيتيرنات ديال المازوط، ولا ندوي على الحليب مثلا سيتيرنات ديال الحليب ولا ديال الغاز. كيجيو كيقولوا لهم الشركه كتجي عند الشركه ديال المازوط، كتجي عند الشركه ديال لومبالاج، كتقول لهم بغيت من عندكم مثلا واحد 20 سيتر. هذيك 20 سيتر غتكريها من عنده، غتستعملها نهار التالي باغي ترجعها لهم مثلا. لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل كنقدروا مثلا داك لومبالاج نميزو بيناتهم، مثلا سيتيرنات كبار يعني باينين نقدروا مثلا نميزو بيناتهم، سيتر من رقم مثلا سيتر 50 سيتر 60 سيتر 70 عادي نقدروا نميزو بيناتهم. وهاد لي زومبالاج، هاد النوع ديال لي زومبالاج كندخلوه كوم ايموبيليزاسيون، ما كيدخلش كوم شارج ولا كوم ستوك، ما كنستوكيوش. علاش؟ دابا كتجيب مثلا سيتان كبيره غتدخل لها ديزيموبيليزاسيون، ماشي غنجيبو نستعملوها غير اليوم، تستعمل تقريبا غتفوت لينا عام حنا كنستعملوها. دونك هنا نورمالمون تريتي هاد النوع ديال لي زومبالاج تريتي كوم ايموبيليزاسيون. ايموبيليزاسيون كندخلوهم في كلاس جوج، ديزيموبيليزاسيون كلاس ديزيموبيليزاسيون هو الكلاس جوج. المهم نكملو. دونك المشكل عندنا في التريتمون كونطابل. هنا في الامتحان يقدروا يقول لك في الامتحان يقول لك مثلا اشا دومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، ولا يقدر يقول لك اشا دان باغي هما البرام الكبار غون باغي، ولا يقول لك مثلا سيتيرن دي سيتيرن. الا لقيتو هنا الا لقيتو اما اشا دومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، ولا لقيتو مثلا اشا مثلا دي سيتيرن، هادو راه داخلين في لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل واللي داخلين في كلاس جوج. هنا في هاد الحاله كلاس جوج. هنا في التريتمون كونطابل كناخدو التريتمون كونطابل كنديبيتيو كلاس جوج، غتمشيو معايا الكونت 23 33 بلون كونطابل، غتمشيو معايا 23 33 الا دوينا على 23 غندوي على زيموبيليزاسيون كوربوريل، وغتمشيو معايا 23 33 اللي كانت هي امبالاج ريكوبيرابل. هاي امبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. بيان سور غتكون تي في ا ايطا تي في ا اللي كنطبقوا على لي زيموبيليزاسيون هي ايطا تي في ا récupérable sur immobilisation. وهنا في المود دو ريغلومون اما تريزوري اكتيف يعني 51 كاربون لاكيس، ولا فورنيسور. والفورنيسور اللي كنعطيو لي زيموبيليزاسيون فورنيسور ديموبيليزاسيون. هذه بالنسبه للكا ديال لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. هذه هي ليكريتور، ما كايناش شي حاجه سالينا. غادي نهار الامتحان غتحط لك اما اشا دومبالاج مثلا ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، يعني نقدروا نرجعوه وكنميزوا بيناتهم. حنا غنمشيو لكلاس جوج 23 33 ولا 2333 امبالاج récupérable identifiable. ايطا تي في récupérable sur immobilisation هي 34 55 واحد، والتريزور هو الكلاس 5 واحد، والفورنيسور دي موبيليزاسيون هو 1486. هذه فيما يخص لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل. كيكونوا عاطينك هما اشا دومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، ولا كيقولوا لك مثلا اشا مثلا دي باغي ولا دي سيتير كبار. وهذه هنا غادي تمشي ديريكتومون غتقول اين فوا نسمع هادشي غطيح ليا في بالي بلي راه لومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل، وهذه هي ليكريتور. بالنسبه للتيب الثاني هو لومبالاج récupérable non identifiable. Les
les emballages récupérables non identifiables. بالنسبه لي زومبالاج باش نشوف الاسئله اللي كانوا لي دي كومونتير. بون نكملوا. بون بالنسبه لي زيموبيليزاسيون ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل هما العلب ولا الكراطن ولا لي بواط ولا هادي ولا مثلا القراعي اللي يقدروا نرجعوهم ولكن ما كيتشابهوش. مثلا ندوي على قراعه المناضه، قراعه المناضه ديال الزاج كتمشي عند مول الحانوت كيقول لك انت قرعه 100 ريال و10 ريال ديال 10 ريال ديال سميتو ديال كارانتي. واخا قراعه المناضه مثلا خديتي 50 قرعه، هذيك 50 قرعه انا بغيت ترجعها لي، واش قراعي بحال يعني ما غيبقاش يميز لك بين قرعه وقرعه، قراعي نفس الشكل كاملين يعني عادي. هنا في هذا النوع كيكونوا اما مثلا دي بوتي دو مثلا ولا ديال المناضه، مثلا دي مثلا قراعه المناضه نقدروا ناخذ حتى سميتو البوطه قنينات الغاز حتى هما راه كيدخلوا في لي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، ما كنميزوش بيناتهم. يعني بوطات زرقين راهم زرقين كاملين يعني نفس القياس نفس ما نقدرش نميز بيناتهم. هنا في هذه الحاله في الامتحان كيعطيوك اما اشا d'emballage récupérable non identifiable، ويقدروا يقول لك اودي شرينا 50 ولا 500 بوتي مثلا ديال المناضه، مثلا اشا ديال 500 مثلا اشا 500 مثلا بوتي يقدر يقولك شرينا قراعي مثلا قراعي خاوي، شرينا قراعي مثلا ب 30 ريال القرعه ولا درهم القرعه. كتجي في الامتحان هنا ما كيتعتبروش دي زيموبيليزاسيون، هنا نورمالمون تريتي كونستون. وفي ليكريتور كونطابل كاين شغل اخر. في ليكريتور كونطابل ساهل انفو يبان لك لي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. اول حاجه في البلان كونطابل غتمشي لكلاس 6 وغتقلب على اشا دومبالاج تمشي لكلاس 6 تبدا تقلب غتلقى اشا دومبالاج وكتبين لك ها هي في الكلاس 61 232 اشا دومبالاج récupérable non identifiable. اوف بيان سور هنايا غتكون ايطا تيفيا ايطا تيفيا هنايا مادام دخلنا كلاس دخلنا الشارج اذا ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. وهنا يا اما تريزوروري اكتيف يعني نكونوا خلصنا شرينا وخلصنا بلا بونك ولا لاكيس مثلا ولا سي سي بي، ولا حاله اكريدي يكون عندنا الفورنيسور. الفرق اللي بين ايدونتيفيابل نون ايدونتيفيابل نون ايدونتيفيابل كندخلو كلاس جوج، نون ايدونتيفيابل كندخلو كلاس 6. عندنا في اكريدي الكلاس جوج كنا مدخلين الكلاس جوج ما كيكونش عندنا فورنيسور، كيكون عندنا فورنيسور دي موبيليزاسيون. حاولوا ما تطيحوش في هذا الفخ. وبالنسبه للنون ايدونتيفيابل كندخلو كلاس 6 ايطا تي في بيان سور شارج كندخل كلاس 6، ولكن شارين بالبنكه راه نديرو لا بونك تريزور يعني البنك لا كيس ولا سي سي بي. سينو الا كان اكريدي كنديرو الفورنيسور بيان سور. واخا هنا شرينا مثلا شرينا لي بواط عادي، شرينا لي زومبا